في عروض تجنن. خلاص شكت بروح اخذها. يلا ايش باخذ واجن للشنطة. خلينا اشوفها تعجبها واشوفها حلوة. اجيبها. راح اجيب ايش كمان؟ اجيب هذا لبس حلو. اجيب منشفة عشان يتنشفوا. طاقيتهم ولازم يعطوا هنا. بجيب ذي لبس مرة جنن. وذي باخذ الشي كمان. يلا خلينا نرتب ننجز يلا والله مرحماس. اوكي يلا خذ اشياءكم ذي. طب وقتك تنام خلاص. طيب بابا. اوف طيب خلاص جهزتوا؟ طيب امسك اخوكم. اوف طيب ايش قلتي؟ ولا حاجة. يلا بسرعة خلصوا علي. يلا بحضركم ريناد موجودة. لين موجودة. الرنودة موجودة. ميمي موجودة. فارس موجود. معك فارس. ميري موجودة. خلاص تمام. يلا حماس. هاي والله. يلا والله حماس. كيفك؟ شو باك؟ شو علومك؟ والله بخير. وين بنات هناك؟ كيفك؟ والله من زمان عنكم صدقتي يعني. وحشة
ايه ذكر ايام لنا كان 5 سنين. والله ما ادري جبت ذي العربة ناكل. والله كثر الله خيرك ما يحتاج. لا لا لازم. طيب يلا شو قدام فيك نوم. والله مرة في نوم. يلا يلا نحن ندخل. استنونا. يلا تبي كذا احسن تستاهلي. طيب بروي كذا شاش المايه. نحن خلاص. طيب معنا شاش فقاعات. شاش المايه احلى. يس كل شوي نروح على تدور ان حقك صغير انا كبير في فقاعات كثيرة وفي معاه صابون محلول شادي. انت لازم تروح المسبح وتخلص على موية. لا خلاص حط انت جالسي. خلاص هذا حدود. انا قلت كل واحد حدود. يلا تستاهلوا. يلا ما بي. كيف اسوي ذا؟ يما ما تخافين خوافة. شوفي انا يلا خليني صحيحة. بنت قومي ايش فيه؟ وجهك صار احمر. نسيت امك ايش قالت لك؟ يحس شي يحرقني. اي روح بسرعة صفي. ايش فيه؟ شو فيها؟ ايش اللي حصل؟ ايش سويتوا لها؟ ايش جرى؟ سويت لك كذا اكيد صح؟ لما ما كانت هي مستقبل بالضبط. وهذا طب بدك مستشفى اي حالة ولا اي شيء ولا ربكم اشوفك اي شيء. تروشي بالموية كذا عسل انه يروح. يلا برد وش بسرعة. يا الله يا الله انت كذا لا حارة. ايش قلت لك اغسل وجهك. يلا اوكي ماما. غسلي باين فتح. يا الله